هاي شد روحك مليح. كنا في واحد rassemblement général، محاضرة عامه، وقالنا اللي سمع سميتو يخرج من الصف ويجي لهاد الجهه. هنا طلع اسمي الجيلالي السميده، قال présent. وكنت انا الوحيد من ديك المجموعه، من ديك la promotion ديالي، وغادي نضم على les anciens ديالي. الله يبارك استي. كان شعورك وانت في طريقك للقاعدة الجوية؟ كانت احاسيس فريدة من نوعها. كنت كنقول انا هو اللي غادي نكون، انا هو اللي غادي نكون zone bleue، ولا راه حسيت براسي بحال غادي نمشي نلعب شي ماتش ديال الكره، خاصني نكون joueur. يا عمري. شوفوا الرجال، وغادي نخرجوا واحد المسافات وغادي ندخلوا في les attaques مع المرتزقة اللي راهم دخلوا يغتصبوا لنا وسط الصحراء المغربيه. راه كاين المرتزقة بزاف، كاين الكراغيله بزاف. donc من هنا، من هذا المكان اللي رحنا فيه، واش راكو موجدين ريسانكم؟ قال كل شيء عاش الملك، عاش الملك، فرقوا الصفوف، عاش الملك. خويا هحشم. راه ما شديناش الصحراء مرة واحده، لا، مشينا معاها دوكا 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 دوكا. فين ما كانوا المرتزقة كنخرجوهم من دوك المواقع اللي راهم فيها. يعني غادي نبدا لك مثلا، قبضناها من الزاك وطلعنا مع الزاك، طلعنا حتى مشينا لامكالا، خرجنا من امكالا دخلنا لام دريقه، خرجنا من ام دريقه دخلنا لقلت تزمور، خرجنا من قلت تزمور دخلنا لبيران زاران، غاديين بها دوكا دوكا. با با با. ميمتي ميمتي، اش غنديرو ما نديرو؟ ديروا abonner.